بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض والله إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا وما للظالمين من أنصار
صدق